السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ خوتي، ميمات، كلشي بخير؟ ياك صحيتكم لاباس؟ كنتمنى هاد الشهر يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله والرزق وطولة العمر يا ربي. اليوم البنات ان شاء الله غادي نشارك معاكم عشانا. ان شاء الله غادي نديرو السكوم البنات. شكون اللي ما كيعرفش السكوم؟ كيجي زوين. هذه هي وقيتو في هاد البرد. ايوا البنات، مشينا لقطناه من الغابه، جناه، صايبناه، قطعنا ديك الريوس القاصحين حيدناهم والفتيخين خليناهم وقطعته، وغنديروا البنات يتسلق. ضروري البنات تسلقوه باش ما تبقاش فيه المروره، حيت كاين اللي كيجمع فيه القوام هكاك، ولكن راه ما كيجيش زوين البنات، كيجي مار. من الاحسن تسلقوه، عاد داك الساعة تجمعوا التشربيله ديالو وتخلطوه معاها. ايوا الكبيده ديالي هنا تسلق نص سلقه، حيدت ليه هذيك الكشكوشه الفوقانيه اللي كتكون، حيت كتكون فيه واحد الوريقات من الفوق، ملي كيطيب كتعزلو. انا حيدتهم هنايا من فوق الرغوه، عزلتهم بوحدهم، وغادي نخليه يكمل الطياب ديالو. وندوزو البنات باش نصايبو الشرموله، حتى هي كتجي زوينه، كتصايب حتى هي بالربيع، بالثومه، البصله، مطيشه. هانتوما الكبيدات، الثومه، البصله، الربيع، مطيشه. حتى هي غادي نقيو البنات مطيشه. كنتمنى البنات الكبيدات ديالي انه يعجبكم هذا الفيديو ويكون خفيف على قلوبكم، وما تنساوش لايكات الكبيدات، لايكات لايكات، وتبارطاجوه مع الناس العزاز اللي تاهما عزيز عليهم هادشي ديال العروبية واكلات العروبيه. الاكلات ديال تبارك الله ديال العروبية طبيعيين وكتارين، باقي ان شاء الله غتشوفوا اشياء جديدة معنا. ايوا نخلو تنكملوا الكمية كاملة البنات ديال المطيشه. نديرو حتى هي البصيله حتى هي نقطعوها هي الاولى باش نديروها تشحر في المقله مع زويته وشوية الملح، راه كيجي زوين البنات وعشاق خفيف وزوين في نفس الوقت. غير جربوها البنات، راه كيتباع في الاسواق، كيتباع اللي عنده عائلته في العروبية حتى هما يجيبوه ليهم. غير جربوها البنات ما غاديش تندموا. المهم البنات قطعت بصله، درت معاها شوية الزيت والملح، وغادي نردها تشحر هي الاولى، عاد باش نزيد نقطع مطيشه وداكشي باش نضيفوه عليها. انا قطعت مطيشه البنات، كيبغي كمية ديال المطيشه كبيرة غادي تحكوها، بغيتو تخليوها تقطعوها غير طريفات، كل والاختيار ديالو. انا هنا قطعتها، كتعجبني كتبقى شوية واقفة، فهمتوا، في السكو ما كتذوبش، واللي كيفضل انه يحكها حتى هي كتجي زوينة. هنا كملت المطيشه، قطعت الربيع، هذا غندوز الثومه حتى هي نحكها. كيبغي الثومه البنات، راه واخا غادي نديرو معاه البيض، ولكن كيبغي الثومه، كتحيد منه ديك الصفوريه ديالو كيجي زوين. انا درت 6 ديال الدروس ديال الثومه، بغيتو تزيدو غادي تنقصوا على حساب الكمية ديال السكوم اللي عندكم. هنا البصله تشحرات البنات، زدت عليها هذيك المطيشه اللي قطعت، غنزيد عليها هذاك الربيع والثومه، نخليهم يتشحروا شوية حتى عاد تحسوا بهم طاب والبنات، هذا باش نضيفوا عليهم السكوم. درت البنات شوية ديال البزار، غندير شوية التحميره، ما كيبغيش العطريه الاخرى بحال السكينجبير الخرقوم، عارف ما كيكتفي غير بالبزار والتحميره، كيجيو زوينين وشوية الملح والزيت، الله يجعل البركة. كيبغي البنات الكمون، ولكن انا ما موفرش عندي الكمون. فقديت غير بهداك الشيء اللي عندي. غادي نخليها البنات تشحر وندوزو باش نصفيو السكوب من الماء. راه طاب البنات تبارك الله ولا كالزبده. غنكمل الكمية كاملة ونوريكم كيفاش طاب. تبارك الله كيعطيك كمية كبيرة. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله ولا طاب ولا كالزبده، عرفتي ديك الريحة ديالو زوينة البنات والله. هنا الشرموله ديالنا حتى هي قربات طيب، ما بقاش ليها بزاف. هنا غندوز البنات باش نديرها في الطاجين، ما اكتفيت ان باش نديرها هنا في الطاجين باش نخليها فيه بلا ما نحولها للطبسيل ولا نخليها في الطاجين، حيت غندير فوق منها البيض. ايوا هنا درتها في الطويجين، خويت على السكوم ونبقاو نحركو شوية حتى يتخلط داكشي مع بعضياتو. اكيد غيشهيكم البنات. ونخلوه يتشحر شوية وندوزو نصايبو البيض. غندير انا البنات 4 البيضات، كيهز البيض وكيبغي البيضة البنات، قد ما قويتو ليه البيض قد ما كيجي زوين. ما نقولش لكم راه اكله زوينة ورائعة البنات، انا ديما كنديرها ولكن قررت اليوم انني نشاركها معكم. كنتمنى يا ربي انه يعجبكم هذا الفيديو. درت 4 البيضات البنات طربتهم، غندير معاهم شوية ديال الملح، غير حيت غادي نخويه الفوق حتى هو باش يجي المذاق ديالو حتى هو زوين. غادي نقادو البنات من الفوق ونخوي عليه البيض. نخلوه الكبيده ديالي طيب، نغطوه نخلوه يطيب شوية عاد باش ندوزو نشوفو كيفاش طاب. شوفوا البنات راه طاب، شوفوا تبارك الله طاب داك البيض داك السكوم نشف من هذاك الماء ديالو. غادي نزيدو شوية ديال الربيع، كيف قلت لكم ما عنديش كمون، بحال الكمون غادي ترشوا الكمون من الفوق. انا هنايا لحت غير شوية ديال الربيع، راه كيجي زوين البنات، وكنتمنى انه يعجبكم يا ربي. ايوا البنات نخلوه يبرد شوية وندوزو نتعشاو. ها هو برد طويجينا البنات. ايوا خبيزات ديال الشعير. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ونهار جديد من يوميات في العروبية. باي باي البنات.